عشان تبيضه. شكلك مضحكة وانت كده. ودني قلت انصح بعدها لان ما قدرتش الوح راح معلش. احنا هنعمل كذا حاجه في الفيديو ده. يا جماعه انا جبت الهوس دي ب3 جنيه، نفسي اعرف ليه غليت يا جماعه. دي كانت بجنيه ولا 2 جنيه؟ مره واحده تحسوها زغرت وغليت. ازاي ما تسالنيش؟ خدت تليفون ماما محدش يقول لها. بص هما غطسانين جوه. نجيب مكعبين من دول، دول مكعبين من دول، هنجيب مكعب من ده ومكعب من ده ومكعبين من دول. الحاجه اللي هنعملها بقى نمسك ده كده اهو، نحط ده كده، نجيب ده نحط كده في اول اربعه، وهنحط ده كده. بص بقى انا جاح معايا. يلا نجيب موبايل ماما، لازم نحافظ عليه ده. ودني بصوا، بس اهم حاجه ما بيتثبتش على الكنب. انا جربت اثبته على الكنب كان هيقع. بيتثبت كده وممكن تقلبه كده. تمام، دي اول تجربه معانا. وجبت القلم ده والمنديل، وجبت المعلقه والطبق. نجيب بقى المنديل والقلم. بصوا مش المنديل بيتعمل كده، لقوا كان في شرطه بيتعمل كده، انا هحطها بقى ما بينهم بس هنفرده. واقوم معلش كمان مش شرط في النص، ممكن جنبها. بصوا هو طلع معايا بالشكل ده. هنروح عند الميه ونبله خالص، ونقوم بقى ايه عاملينه كده. ماشي ما خدناش بالنا من حاجه. انا كده قلت انصح بعدها لان ما قدرتش الوح. اهو طلع معانا كده، نقوم ناشفين خالص. هو بقى ايه لازمته كل ده؟ لازمته ان انت بتعمل ايه، هو بيحركه يعني رايح دي جاي دي رايح دي جاي دي تحت كده اهو. انا ما حطيتش منها حته خالص خالص. تمام ونقفل وهنشغلها وندوس مره. بصوا بقى يلا بينا نطلع. واو بصوا شكلها اها طعم طعم دي شياكي. ماشي رجي يلا بقى انا عايزه ادوق دي. بجد انا هاكلها معاك وطعمها جميل. الوصفات عجبتني جدا. وقولي بقى انت انهي وصفه جربتها وانهي وصفه ما جربتهاش. عايزه اعرف يعني. انا مش عايزاك تسيبها وقت طويل بتنشف كده. انا عايزه اتكلم معاكم في حاجه بقى. هو ليه الولاد خالصين كده يعني؟ كل شويه اخويا يعدي يضربني بالقفا كده، يوم لطشني بالقفا وانا ما عملتلوش حاجه. هما بيعملوا كده ليه؟ هما خالصين كده ليه يعني؟ ليه بيعذبونا؟ خلاص قفايا مش مستحمل. انا عايزاكم تشوفوا لي حل. انا بجد زهقت من الموضوع ده، ولا علشان احنا غلبانين؟ شكلك مضحكة وانت كده. كده تكون وصفة النهارده. لو عجبكم الفيديو ده كويس برضه ان هو عجبكم. زين نشوفكم الفيديو الجاي. سلام. انت بتتكلم جد؟